مرحبا. اهلين وسهلين. شو؟ وين الوعود؟ وين الجيرة؟ طلبتوا شيء ونحن قصرنا؟ يعني لازم نطلب؟ ولو؟ مو انت قلت لما بيجوا الديكورات بدك تيجي تعاوننا؟ اسم الموت ما شفنا شيء. يا ستي تكرم عينك، انت امري ونحن جاهزين. ولو تفضلي تفضلي، كمان وحده الاستاذ نشأت. نشأت بعدين. طيب ان شاء الله صحتين يا رب. يعني نقدر نعتبرها بدال كاسة الشاي او فنجان القهوة؟ لا لا هلا القهوة بصير عندك بعد دقيقتين. لا بعدين.